الو بابا فين؟ عسلامة تاتا. عسلامة ماماتي. بربي انت بتاع التجميلة؟ انا تاع التجميل يا روحي. يا تاتا بربي ميسيش تعاوني في حاجة. اي عزيزة شنو نعاونك؟ ايه تاتا شديت اختي الصغيرة خاطرنا نحنا وحدنا في الدار وحبيت هكا نجملها شوية، بديت بشعرها راهو صبغته بالكركم وما عرفتش كيفاش نكملها الباقي. زيد خالص الكركم بالماء. اي وشوف الفوشة هذيك اللي نزينوا بها الكواش وكمل لها الاشياء الاخرى. نكملوا لها شعرها الكل. شعرها الكل. بي وتاتا بيبي كيفاش هذيك ال fond de teint اللي تعملوا ماما مشيش نعملهم لها بالفارينة؟ باهي اعملها بالفارينة ما تبلبطش الكوجينة. ليه بلبست الصالة كهو والكوجينة مازالت. كيفاش بلبست الصالة باش تحضر الكوجينة تزوز مع بعضهم؟ اي زوز ما نهز من الكوجينة ونحط في الصالة ونبلبزلها. انت ما تعرفش اللي انت كي تعب ماما زاد ربي يحرق بالنار وهي تروح من الخدمة تلقى الدنيا مبلبزة. ايه تاتا تو يجي بابا ينظفها ميسالش. زيادة. اي. باهي اعملها بالفارينة. تاتا بربي فمها شو احط لها فيه؟ ما عندكش حمير انت فمها؟ لا لا ها فما فلفل احمر ميسالش. ايوا اختي تحرحرها بالفلفل الاحمر هكا توا. اي ميلاش نعمل لها اني بربي ندهنهولها بالقواجة. اي بالقواج خير بالفلفل الاحمر. اتا نخلط شوية قواج وفلفل احمر ونعملهولها في فمها. ليه الفلفل الاحمر ليه؟ كيفاش تحرقها بالفلفل الاحمر وتولي تبكي؟ خاطرنا نهزوها للطبيب. ليه والله هي فرحانة تتام بكي هي تقولي محليه شعري محليه. شعرها بالكركم عملتوها؟ اي بالكركم اي قلت نزيدو شوية اصفر عظم باش يولي فيه اللقة يا اخي ما لقيتش. يعطيك جودة على الصباح ليه ما تحطش اصفر العظم؟ وماما قعدت لها كي انت تعمل لها الكركم في شعر اختك باش نطيبوا الفطور؟ ليه تاتا ماما ما طيبش فطور بابا ديما يطيب. باهي بابا باش يطيب؟ دي بيبي ما ديما شكشوكة ديما شكشوكة هكا هو ميسيش تاتا ما نستعملوهوش الكركم نحنا. من على بنتي بالشكشوكة يعجبكش زيد. اي تاتا بيبي مريبك انت تفهم في التجميل وكل كيا عينيها كلي من الفوق هذوكم باش ندهنهم لها. لا عينيها ما يدهنوش تمشيش طعميها يا بني. اي تاتا خاطر لبستها روبة خضرة قلت نعمل لها شوية حبق والا كليل. حبق يا شوم يا شوم. لا لا تقول لك شنو تعمل، خذ شوية سلق وحطهم لها فوق عينيها ولا المعدنوس الحبق حار زاد يحرق. اي عنا يظهر لي هذوما تنحط لها بيه فوق عينيها. شنو سينا اخر توا؟ هكا كملنا الكل شنو باش نزيدو نعملو؟ كلكم وعظام والدنيا خالية وانت تقولي باش نزيدو قلتينا شيء. ما وفرها زادة تاتا لازم يبداو مزيانين. عندكم حكة دهنة؟ يظهر لي اي عنا. اي لا عملها بالدهن تدوسر عملها لون مزيان. اي تونا نعملوها اكحل والا احمر ولا حاجة اللي لقيتو تونا نحطهولها في صباحها وكهو. باهي باهي وتو تجي ماما نقولها راهي تاتا قالت لي اعمل هكا باش تفرح بيا وبيك. اي باهي باهي يا لاله باهي. المهم الفلفل الاحمر ليه؟ اي وتو نعطيها نمروك باش تكلمك. باهي يا لاله باهي.